سما la période الكبيرة اللي جوزتها في اوروبا جوزتها في la Suisse. في la Suisse. وشكون ندير في la Suisse؟ نعرفوا بلي la Suisse مزيره بزاف من جهة الحراقه ويهبطوا للبلاد، كيفاش جوزت؟ La Suisse ماشي يحبطوا للبلاد يا اخو، la Suisse ما يحبطوش les Algériens للبلاد. توانسة يهبطوهم sans pitié. يحبطوا التوانسة والمغاربة. علاش les Algériens ما يهبطوهمش؟ Parce que ما عندهمش كيما ما داروش معاقدات مع الجزائر. مع الجزائر بلي يحبطوا يا اخو. قعدت 14 شهر في la Suisse، meilleure بلاد في اوروبا، واش كنت دير؟ خو كنت naviguer يا اخو، كنت naviguer. فيها شوية خرداج. خرداج تقدر تقول، لا تقدر تقول. بلا خرداج ما تقدرش تعيش. ما تقدرش تعيش خو. خرداج تما ما كاش خدمة في شوف، النور. شوف، خرداج فيها يا اخو. حكينا على الخرداج، يعرفوا خاوتنا كي نقول لك خرداج راهو كود بيناتنا. كيفاش واحد يخردي تما في la Suisse؟ ما راناش حنا نقولوا نشجعوا في هاد الناس، باش نحكيو la situation تاع خونا اللي كان في الضيق في la Suisse، ما كاش خدمة في ال noir، كيفاش كنت دير؟ ما دوك نقول لك يا اخو، شوف، تجيب شيك، وكان واحد البلاصة كنا نريحوا فيها، يريحوا فيها العرب، وراك خدام وشوف ما يديرونجيوكش يا هما. واش ما يحبوش تما؟ ما يحبوش السراق. العنف. العنف، شوف، عندك العنف والسراق و هادو les vols اللي يدو سناسل هاد. Ceux اللي يراشيو des trucs هذوك اسمها ils sont agressifs. هادو ما يحبوهمش، هادو هما يحكموهم الحبس direct خو، الحبس الحبس، بعد تولي فيها حل ورباط، est-ce que تحبط ما تحبطش. انا عندي ولاد حومتي دوكا كانوا معايا، طلعوا قبلي بشهر، عم حبطوا البلاد يا اخو. هما هبطوا؟ حبطوا البلاد، هما حبطوا خو. علاش؟ ما على باليش يا اخو، وكانوا عجبتهم؟ معايا في la Suisse ومن بعد هما دخلوا الحبس، انا عاود جيت لهنا، عاود طلعت من بعد من la Suisse عاود طلعت لالماس، الماس الماس، عباك شو عاود درت خو؟ عاود دخلت la Belgique. سما من la Suisse عاود la Belgique. اه، من la Suisse ريحت شوية في الماس، الماس عاود دخلت la Belgique، بريكسل، ريحت فيها تقول واحد 3 mois، 3 mois، بعد دخلت ليون لهنا يا اخو. بصح في la Suisse، نعاودوا نقولوا la Suisse، la Suisse قلت لي انت كنت عايش فيها 14 شهر، كنت الكريه سهلة تما ولا صعيبة؟ الكريه تقدر تقول ما كاش خو. كيفاش كنت عايش؟ وين كنت ساكن؟ كان ما كاش واحد معرفة ولا تاوعنا هكذايا ما تسكنش في la Suisse يا اخو. شحال كنت تخلص الشهر؟ La Suisse كانت تقامنا قريب 1500 شهر يا. للزوج؟ لا لا، كنا في اربعة. 1500 تقسموها بين اربعة؟ اه، في اربعة. تسمى دار فيها اربع عباد. اربع عباد. الحراك يعيش هنا في كنا ساكنين في T3 اخو. الحراك يكون عايش لهنايا مع اربع عباد في appartement، normal؟ ماشي صعيبة؟ فيها مشاكل؟ فيها مشاكل، فيها بزاف مشاكل خو. سرقه. Surtout الا كانوا، شوف، الا كانوا عباد ولاد فاميليا وعباد ماشي تاع vol de confiance وهاد العفايس هادوما تجوز انتيك، بصح الا كانوا عباد تاع ارفد وهذا يديلك وهذا كدايا راح ما تقدرش تعيش معاهم يا ما تقدرش. كي خدمت انت 14 شهر في la Suisse، درت دراهم شوية côté تما ولا والو؟ La Suisse ما تقدر تقول مش ما درناش دراهم côté، parce que علاش؟ تقدر تقول دراهم، نص دراهم هادو كاع حرام يا اخو، راك فاهم؟ سمح، حتى لدوكا اسمح لي باش يعرفوا خاوتنا، واحد الغلطة طاح فيها حبيبنا، ماذا بها دوكا تحاول يحكي معايا، قال لي ماذا بيا انا ننصح خاوتنا اللي راهم هنا ما يديروش الغلطة اللي درتها. جا لهنا لاوروبا، قعد في اسبانيا شوية ما دار فيها والو، لو كان دار des preuves لو كان في كوارط، ومن تما دخل لفرنسا. هذه هي الغلطة اللي درتها انا. ما زرت بزاف بلدان وما دارش les preuves. Normalement كي دخلت لاسبانيا نريح في اسبانيا. ولا دخلت لفرنسا تريح في اسبانيا. ولا دخلت لفرنسا تريح في فرنسا، ما تقعدش من بلاد لبلاد. انا راني في 5 سنين من بلاد لبلاد ما درت والو. دوكا تيك شغل دوكا راهو في فرنسا، شغل جا دوك لفرنسا ما عنده حتى preuve pendant عندك 6 شهور واقيلا. دوك راني عندي 7 شهور في فرنسا، تقدر تقول جديد. راني جديد، راني جديد خو، راني نتعلم يا خو، عندي 5 سنين غربه بصح راني نتعلم، شغل راني جديد. ندمت من ال5 سنين اللي راحوا لك باطل ولا ما ندمتهمش؟ تمسخر بيا يا خو، انا ماشي غير ندمت يا خو، من داك نبكي يا خو، والله من داك نبكي يا خو. تبكي على هادو ال5 سنين اللي جازوا غير هكذا خو، بصح علاش؟ كاينه عفسه، كاين ناس ما توريلكش خو، طلع جديد عباد ما توريلكش، وطحنا في عباد اللي ما يوريولكش وما يحبولكش الخير. ويحسدك. ويحسدك وما يحبلكش الخير، وما دابة دائما تكون تحته ما تطلعش خو. بصح علاش مثال شي بلدان واحد اخرين بلا ما نسيتيو اسمهم ils sont solidaires بيناتهم ويترافدوا، علاش تزيري ما يرفدش خوه؟ تزيري اللي عنده كوارط ما يحبش الحراق، ما راناش نجملوا نهضروا برك، اللي عنده nationalité ما يحبش هذاك اللي دار résidence، والحراق ما يحبش الحراق، علاش؟ يا اخو والله ما فهمت يا اخو، شوف. عاشرت مغاربه، عاشرت توانسه، عاشرت les Romains، عاشرت أتراك. اتراك، عاشرت بزاف بزاف اجناس يا اخو. شفتهم كاع يترافدوا بيناتهم، كاع اللي تخصو يعطيه له خدمه يشوف له. حنا تاعنا شغل ما به يشوفك دائما، ما يحبش يشوفك نتايا خير منه ولا خدام ولا ما فهمت. يا الحسد بيناتنا يا اخو، الحسد. كيما واحد جاز معايا قال لي كنت خدام، قال لي ماتك واحد يخدم معايا راح بيع المول شي، قالوا بلي هذا ما عندوش كوارط. اه صارف. Algérien كيما ديروها اخو، ديروها. كاين ناس تعيط بالتليفون يا اخو، ما يعرفكش كاع، ما يخدمش معاك، ما يخدمش معاك même pas. زعما انت خدام دوكا في حانوت والسيد هذاك حاسدك، يعيط للسي نافيك numéro تاع السيد مول الشي، يعيط له في التليفون يقول له اسمع، هذاك السيد ما عندوش كوارط او يخدم بكدا. هذا حساد à distance. تمسخر بيها يا اخو. هذه تسمى عشتها، راك فاهم؟ هاد العفسه عشتها بتليفون يا اخو. ودوكا كي راك هنايا العزيز، كي راك هنا في فرنسا، واش راك داير فيها؟ Pour le moment طيحه ونوضه. طيحه ونوضه اخويا، طيحه ونوضه، رانا معاها اخويا. انا دوكا عندي 7 شهور هنايا، راني شغل جديد، راني نشوف كدايا، وعلى حساب ما جربنا رانا نسيرو في الغربه تاعنا يا اخو. عاود فكرني في اسمه. توفيق يا اخو. خاوتنا، l'expérience تاع توفيق هذه راح تفيدكم بزاف. علاش تفيدكم بزاف؟ Parce que كاين des Algériens ولا مغاربه ولا توانسه يجي لاوروبا لهنا يبدا يحوس، يقول لك انايا انا voyageur، نشوف بلجيكا، نشوف كذا. مليح انك تحوس كي يكونوا الحدود مفتوحين، روح بلجيكا ضرب سمانه، شت la Belgique، ضرب تصاور. صح، مليحه مليحه كي يكون عندك كوارتك روح تحوس يا زعما كي يكون ما عندكش كوارتك وتكون الدنيا مفتوحه، روح تصور شويه la Belgique، شويه اسبانيا، شويه كذا، ترفد عقليه. بصح عندك les preuves في البلاد اللي راك فيها، ماشي تقعد تعيش منه. لازم دير عفسه في بلاد وروح تحوس خويا العزيز. انا هذه هي الغلطه اللي درتها. Normalement كي دخلت ندير في اسبانيا، ندير هذيك، ندير patronat تاعي ولا عفسه تاعي تما، preuve تاعي، ونروح راني ندور، راني نحوس، ومن داك ندخل تما. بصح ما كانش على بالي بشي هذا انا يا اخو، كنت جديد، ما كانش على بالي. واش تسمع على واش راهو صاري دوكاتيك على الناس؟ خونا نعطيو له تحيه من خويا خيرو العزيز، c'était parmi les personnes اللي نصحوا باش الناس تروح للبرتغال باش دير كوارت. واش رايك في الناس اللي راحت للبرتغال وفسدتها، وحتى البرتغال دوك حبسوا كوارت؟ نسمع يا اخو، انا نسمع حرت يا اخو. على بالك انا كنت نخمم بورتغال هكذايا، قلت بالك بورتغال عام ديك كوارتك، ومن بعد غير كيما نسمع بلي les Algériens غلقوا لهم الكوارت تاعهم. علاش؟ Parce que تاعنا وين يروحوا يخسروها يا اخو. اعراب. الاعراب تاعنا يا اخو، les Algériens يا اخو تاعنا وين يروحوا يخسروها. شغل عقلي، شت عقليه تاع بلاد. جيب عقليه البلاد لهنا ولا pire. خويا، عقليه البلاد يطلع بها لهنا وراه عايش بها هنايا. خويا، هذه l'Europe والبلاد البلاد، عقليه البلاد خليها اخوك. كي تجي رايح في البحر ولا في الطياره ولا n'importe عفسه، كي تكون جاي البلاد نساها اخويا. عيش، بدا développer في البلاد اللي عليك تعيش فيها، ولتما بدا تعلم، على بالي شقره، دير عفايس خويا. انا راني ننصحك خو انا باش ما يصرالكش واش صرا لي انا خو. ارفد n'importe حاجه، قرا، اخدم، دير métier، دير عفسه، دير ديبلوم، المهم دير حاجه. زيد نحكي لك حاجه. Oui. على بالك بلي البارح فوطاو على l'extrême droite في البرلمان الاوروبي، وداها اليمين المتطرف اللي هي ماري لوبان اللي ما تحبش العرب. الله اكبر. البارح صرات. الله اكبر. على بالك بلي دوك حيزيروها كاع على الحراقه. ماشي تزير، دوكا الحراقه، واحد حراق ما يدي والو خو. شفت انت كيفاش كنت voyager بلجيكا هكذا، على بالك بلي الحدود تاع فرنسا complet غلقوها، اللي داخل يحكموه dépôt، اللي خارج يبعثوه dépôt، ما كيهبط البلاد. عندي صاحبي نوصل له تحيه منا ونقول له كونك راجل وما تخافش، ويجي النهار تعاود تولي لهنايا. مسكين شراو له ال billet تاعو هاد السمانه وهبط البلاد، حكموه داخل من فرنسا داخل لاسبانيا باش يريقلي كوا، حكموه وبعثينه للبلاد. هاي مزيره تما اخويا. ودوكا واش داروا؟ يحكموا الحدود يغلقوهم، ومن بعد تك بعيد الشر ان شاء الله ما تصراش. دوك على كل حال ماكرون قال لك باللي ينحي هذا البرلمان، يعاود يحلو، كاين vote واحد اخر. حايبين دوكا مور ما غلقوا الحدود يطاكيو البلاد تاع فرنسا ويبداو يحكموا ويصفيو فرنسا من الحراقه. بصح ال problème هنا في فرنسا اللي ما فهمتوش، علاش اللي عاقل وخدام يهبطوه للبلاد، واللي يدير مشاكل جوز عليه تلقاه toujours مازالو عايش هنا في فرنسا؟ اللي يدير مشاكل يخدموا معاه يا اخو، راك فاهم؟ يخدموا معاه parce que علاش هذاك. دوك ال policier واش يدير؟ راهو خدام مع الحراقه يا خو، مع اللي يدير مشاكل، او يديه garde à vue، يعاود يخرج، garde à vue، يعاود يخرج. ما يدير كي يكون واحد انتيك وعاقل تجي سلام. فيه الضربة اخويا، سلام بحري، تجي فيه الضربه. توفيق العزيز، واش عطينا كلمة لولاد حومتك؟ دوك خونا توفيق وليد Alger تاوعنا، الله يبارك، كدا يسكن في سطاوالي. اعطيني كلمة لولاد حومتك اللي راهم حايبين يجيو لهنا، واش تنصحهم؟ ولاد رواحوا ما تجيوش. ولاد حومتي خويا، انا ولاد حومتي شوف ملي طلعت ولا ما عنديش contact مع ولاد حومتي خويا، بصح نعطي لهم نصيحة يا خو، اللي يقدر يجي يجي، بصح يا خو خطيك من البوطي، يا خطيك من البوطي، parce que راني مجربها خويا العزيز. اروح دير فيزا تاعك، طيارة escale، ما على باليش كدا، بصح خطيك من البوطي خويا. انا فاميلتك. سارع، انا سارع وما ننصحكش به. ولا 200 مليون سارع. على بالي خويا، ويزيد يطلع، مازال، لا مازال يزيد يطلع، parce que البلاد كاع حرقت يا خو. كاع خرجوا. يا خو انا اللي نعيط نسقسي عليه حرق. بصح هذاك اللي حرق يا العزيز وجا لهنا وشاف اوروبا وريسكا بحياته، مع الاخر يلقى روحه في البلاد، واش راح يحس؟ تقدر شتي هذيك تاع retour d'âge، تعرفها؟ هذيك هي شغل retour d'âge، تعاود تولي اللور. تلقى ولاد حومتك تزوجوا، كاين اللي ماتوا. خويا تهبط العزيز. أنت. خويا العزيز، كاين ناس هبلت خو، عاودوا حبطوهم من البلاد، هبلوا خلاص، هبل خو هبل، mais c'est bon، parce que علاش؟ هذا هنا كاين mode vie ولتما mode vie واحد اخر خو، ماشي كاع كيف كيف. فاميلتك contact معاهم، واش تقول لهم كلمة من عندنا هنا؟ فاميلتي داركم هي. دارنا، la famille صغيره، يما بابا، يما توحشتها، نموت عليها، توحشتها بزاف. شيخ بابا كيف كيف، عندي خويا واختي يا خو، وتوحشكم بزاف بزاف. وكي اليوم ان شاء الله، كي اليوم نتلاقاو. خاوتي، كنتوا مع خونا توفيق العزيز، vrai وليد فاميليا، vrai valable. ربي يحفظك. قصرنا، الله ربي يسلمك. يحفظك، ربي يهنيك ان شاء الله الله. يعطيك ما تمنى. عطى لكم des conseils من ذهب اللي بالك نقدروا نقولوا الناس اللي راهم يديروا contenu كيما هذا. ما تلاقيتش مع واحد فيديو تاعو جاز خمس بلدان ودوكا تعاود ولا لفرنسا، شغل عاود ولا لبوزا. ماذا بكم كاع كيما راكم، ادعوا لخونا توفيق باش يريقلي كوارطو، parce que راهو في الطريق ان شاء الله باش يدي ان كوارطو. شاء الله خويا. ادعيوا له باش يدي كوارطو، وما تنساش خويا اللي عنده idée ولا او كاين خونا توفيق. دوكا خو نقدر نقولها normal، انا دوكا راني مزوج يا خو. الله يبارك، باركوا. مزوج، الله يبارك، ان شاء الله ما بقاش قد اللي فات ان شاء الله. ان شاء الله. خوتنا، ادعوا خونا توفيق باش يريقلي كوارطو. كنتوا مع خونا توفيق العزيز. ماذا بك انت راك تلاقيت مع فيديو خويا. شابه، abonner. خويا نعطيك نصيحة، باش تقعد تدور في البلدان خطيك، دخل بلاصة ريح فيها، ريح فيها، دير les preuves تاعك، تدي كوارتك وخلاص، باش تريح دورك تضيع في وقتك خويا العزيز. هذه خوتنا. النصيحة اللي نعطيها لكم. خوتنا، تلقاو الخير، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. ماذا بك abonner la page. السلام عليكم خوتي العزاز، سلام. يلا.